أهلا وسهلا فيكم. اليوم حبيت أشارككم إحدى وصفاتي القديمة جدا، كيكة الجزر مع كريمة الجبنة. الوصفة جدا سهلة وفي نفس الوقت لذيذة. الكيكة مرة خفيفة، راح تعجبكم بإذن الله. طبعا جربت عدة وصفات ووجدت هذه أفضلها. بعد ما خلطنا المواد السائلة حتى حصلنا على خليط كريمي، نخلت المواد الجافة، والآن راح أضيفها على دفعتين ونقلب. راح نحصل على خليط ثقيل شوي. أضفنا الجزر المبشور وقلبت بسباتفيلا، وشوفوا كيف الخليط معايا ثقيل. هذا هو القوام المطلوب. صبيتها في صينية 8 إنش وخبزتها وبردتها، والآن راح أحط صوص الجبنة. رتبتها بهذا الشكل. راح أحط الكيكة الثانية وأضيف زيادة من كريمة الجبنة وأزينها بهذا الشكل. من نفس الكريمة أخذت لون برتقالي وأخضر وسويت الجزر وحطيت الجوز.